السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وياكم عالم الأعشاب. للي شعرها ما يطول، للي شعرها بيه تساقط، للي شعرها ما بيه لمعة، للي شعرها بيه قرطيفة، وعليكم السلام. اليوم أقدم لكم الخلطة العجيبة الغنية عن التعريف. هواي ناس تعرف الخلطة العجيبة، هواي ناس ماخذة منها. الخلطة العجيبة من شركة كويت شوب، أفضل تقريبا شركة أعشاب. الخلطة العجيبة أولا تنطي لمعة للشعر، ثانيا توقف التساقط، ثالثا تطول الشعر، للي شعرها ما يطول ترجع تطول الشعر. الخلطة العجيبة الأصلية، شرط الأصلية، خلطة عجيبة متكونة من زيوت طبيعية، من زيت اللوز الحلو، زيت المشمش، زيت الخروع، والكثير من الزيوت الطبيعية. كذلك وياها يجي شامبو كويت شوب، كذلك شامبو الخلطة العجيبة. للي تدور نتائج سريعة ممتازة وجيدة، اليوم توفرت عندنا الخلطة العجيبة مع شامبو الخلطة العجيبة. تحياتي لكم عالم الأعشاب.